إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق ويا حظ قلب. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. معكم مريم، جيتكم بهذا الفيديو تاع المرمز وتاع مطلوع وكيف نطيبوه برا، وتاع نديرو ثاني حميس كيف ثاني نطيبوه برا. ها احنا نحينا المرمز وحكيناه ونزيدو نديروه في الصقاط. هاو كيف نسقطوه، نحيولو هذاك السبول الزايد، وبعد ما نتموه بالتسقاط تاع هكذا نحيولو هذاك السبول هذاك الزايد، نجيوك ساعيدك به نفوروه. نعتلكم كيفاه نفوروه هكذا. هاو خضر يسخف. المرمز من الأحسن تخليه خضر، كي يبس ما يجيش مليح، يجي يولي شعير ويتحك هكذا بين اليدين. حكوه مليح كالساعدك ونحطوه يفور. ها نديروه في كسكاس ونفوروه. هاو كيف بعد ما فار ونحطوه كالساعات كي ينشف برا يبس بالظل بصح كسا، ونجيبو كيف نعتولكم كيف نقليوه. هكذا نديرو على نار قليله وفي الطاجين تاع الطين، ونقسلو على النار ونخليوه يتقلى غير بشوي على بالك تجي البنه تاعو ولا اروع. وهذا هو المرمز. البنه تاعو راهي كي تخدم في الدار ما كاش الريح كي تلوحي مولا شتا مغرفه من الريحه تاعو من برا تشميها. هكذا ويتقلى بشوي حتى نحمروه مليح. هاو انا وزاد لي شويه ديجا بصح معليش طاجين اخر نديرو مليح كي يتخلط في بعضه ما يبانش. هذا هو المرمز. هو ويتقلى وحنا نحركو، هو ويتقلى وحنا نحركو حتى نتموه. هكذا نحركو غير بشوي. شوفوا مغرفة ولا كتانة ولا فرشيطة ولا المهم بها خدمتو مليح. وهذا هو نعتو البنات محسوب رايحين يديروا المرمز. هكذا بعد ما تميناه نحطو فيه حاجة هكذا ومن بعد كسعنا نفضولو هذيك. هاو حطينا الطاجين تاع المطلوع. ها احنا نطيبو في المطلوع، عجناه ودرنا له النار. هاو يجي بنين وهايل، وندورو غير بالعقل هو ويطيب وحنا ندورو قسا ونجيبو نحوشيوه. هكذا نحوشيو له الحواشي. هاو يجي البنه ما نقولكمش. هكذا نزيدو اللحو وحده ونديرو النار غير بالعقل. ها احنا جبنا نشوي الفلفل والطماطم، حطينا الطاجين تاع حديد غسلته مليح رغيناه، ومن بعد كساعتك حطيناه. هاو يتشوى بالشوي كي صح يزن الطاجين هكذا. واللي حاب يخلي حتى يولي الجمر ثاني مليح يدير عليه ما يجيش فيه الدخان. والبنه والله غير يجي هايل. وعلى بالكم وهذا تاع النار من الاحسن هاو يجي صفر، من الاحسن ما نغسلوهش هكذا نقشروه. هاو كيفاه جا صفر يسخف. وجبت واحد هكذا فايانصه هكذا غسلتها ثاني مليح، حطيتها على طوبات واني ندير عليها. على بالك الطبيعيه، الحاجه تاع الطبيعيه كل جي مليحه. ونوليو شويه التقاليد، حوايج النار راهم يجيو ولا اروع. هكذا هاو يتنحى ثمثم الثابوت تاعو ويجي صفر يسخف ما يجيش محروق ولا هكذا. والبنه والله غير تجي هايل. نديرو شويه الروتينات تاع برا، الكوزينات البنه تاع النار ما كاش مثلها. على بها تاع بكري الكل يجيو صحاح ويجيو لاباس عليهم. ها احنا زدنا قطعنا الطماطم وزدنا قطعنا الفلفل هكذا
نقطعو غير بشوي. درنا في مقلة هذه على بالكم قديمة هكذا، خليتها بالذمة على جال النار باش تكحل الحالة. معليش البنة تاعها تجي مليحة هكذا. نقطعو ونحطو الطماطم ثاني احنا شويناها وقشرناها، يعني ما غسلت والو، ولا طماطم ولا فلفل ولا قشرتهم برك. واني نقطع البنة تاع اليدين راهي تجي ولا اروع، والبركة ثاني تنحط مكاش قد اليدين. هكذا حتى نتموه. على بالكم كاين اللي يديروا الثوم، انا ما درتلوش ثوم، حطيته برا يطيب، ما نشتيش فيه الثوم. وكان اللي يشتي يدير الثوم، كل واحد هكذا. حتى هاو بعد ما طاب راه جا صفر وجا هايل، والبنة ما نقولكمش. ونجيبو نديرو له زيت الزيتون، هاو يجي هايل. وفي فيديو اخر ان شاء الله. والسلام والشهية طيبة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.